السلام عليكم. اليوم راح نحضر معكم décogel ولا super crème caramel، تستعملوه ال pâtisserie، les tranches، les tartes وغيرهم. تبعوا الوصفة وما تنسوش تدعموني ب j'aime ومتابعة وتعليق شباب. ونمروا لطريقة التحضير. عندي مغرف ونص سكر عادي، نضيف له نص كاس تاع الماء، l'arôme تاع الكراميل، حطوا زوج مغارف صغار حتى ثلاثة. عندي نص كاس تاع الماء واحد اخر، نضيف له مغرف كبيرة مايزينا ونخلطهم مليح ونضيفهم للخليط الاول. نخلطهم مليح ونحطهم فوق النار حتى يولوا على هذا القوام ونطفي عليه. وهذا هو الشكل النهائي، super crème caramel. نتمنى تجربوه وتولوا تعتمدوا عليه في وصفاتكم.